وكل سنة وانتم طيبين. اعملوا حاجة حلوة لأولادكم وفرحوهم، وكل عام وانتم بخير يا رب، وجعل سنة سعيدة علينا جميعا. السلام عليكم يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هنعمل النهاردة مع بعض حاجة حلوة كده لأجل رأس السنة. النهاردة نعمل ايه؟ جاتوه شاتو. احنا معانا كوباية دقيق، عايرنا بالكوباية ديت كل المعايير: كوباية دقيق، كوباية سكر، كوباية زيت، كل المعايير، وبطين. وحطينا في الطبق كوباية دقيق ومعلقة نشا ومعلقة صغيرة بيكنج باودر وذرة ملح، ونخلناهم على بعض كده. هنحط معانا بقى في الوقت ده كوباية اللبن في الخلاط، هنحط كوباية سكر، هنحط كوباية الزيت. كده حطينا ايه المقادير. هنحط 3 معالق كاكاو نوع كويس في الخلاط، 3 كبار، 3 معالق كبار. البيض مش هنحطه دلوقتي، هنضرب الخلطة دي في الخلاط الأول يعني يجي مع بعض. تعالوا بقى نشوف الخليط اللي ضربناه في الخلاط. بالصلاة على النبي، بسم الله ما شاء الله. شوفوا بقى، هنحط كده بقى ايه، شايفين الشوكولاتة نازلة عاملة ازاي؟ ولا احلى شوكولاتة. هنحوش مقدار كوباية من المعيار اللي احنا حطيناه، ايه، كوباية قد الكوباية اللي احنا حاطين بقى المعيار. هنحط بقى معانا بيضتين ورقتين فانيليا، وهنضربهم تاني. شوفوا بقى، طلعناها من الفرن، شلنا من تحتها ورقة الزبد. انا حاطه ورقة الزبد ده علشان الصاج يا جماعة رقيق قوي، فممكن لو ما فيش، لو في صينية عادية هيتحط ايه تحتها حاجة تدهن بس. ومعانا كده شوية لبن، حطينا فيهم معلقتين ايه، معلقة بتاع قهوة عشان تدي طعم حلو كده جديد، وحبة سكر، وهنسقسقها كده وهي سخنة. وبعد ما تبرد هنروح حط لها الشوكولاتة. وكده خلصت على كده. احنا كده ظبطناها وسويناها اهو، عملنا لها خطوط كده تدي شكل، مش عارفه انتوا شايفينها ولا لا. وايه، والحته الحروف اللي شلناها عملنا منها كور شوكولاته كده شكلها جميل ازاي. وهنعمل ايه بقى، هنقطعها. احنا هنقطعها جاتو شاتو، اللي هو برضو بتاع اللي هو الصواريخ ده، اللي ما بيبقى برضو قطع يا جماعه صغير. نحط السكينه في ميه سخنه ونمسحها بمنديل كده ونقطع اهو، خليها على 3. هندي بقى هنحط كده كل واحدة عليها قطعة شوكولاتة كده، ونروح حاطين بقى حواليها كده ايه، حبايتين كده
قدامها. يعني النظام بقى التزويق ده يا جماعة زي ما انتوا عايزين، ولو ما تحطش عليها خالص حاجة هتبقى اجمل كمان. ايه شكلها بجد خريف، خطير خطير وجميل وروعة. وجربوا طريقتي وشوفوها وقولوا لي ايه رأيكم فيها. نفسي حد يكتب لي في الكومنتات على حاجة عملها ورايا وقال لي طلعت حلوة ولا طلعت وحشة حد. والله بعمل لكم حاجات جميلة جميلة جميلة. عملنا حوالي كده ايه 4 في 4 ب16 قطعة جاتو. اقل حاجة فيها الوقت ب10 جنيه الحتة دي، لما تجيبها رخيصة كمان. عملناهم بكوباية دقيق، كوباية سكر وكوباية سمن وكوباية سكر وكوباية زيت. كده بقى يا حبايبي بذمكم هي كده شكل التورتايه واجمل اهي. يعني ممكن الواحد يعملها كده ويخليها كتورتايه. تعالوا شوفوا القطعه بالصلاه على النبي. دي قطعه جاتو ولا لا؟ ايه بالصلاه على النبي، حاجه حلوه حلوه حلوه. لايك وشير وايه، وعايزه بقى شغل جامد كده اهو. واكتبوا لي في الكومنتات ايه رايكم في الحاجه بتاعتي. الى اللقاء.